ندوزو مباشرة لاش الفقرة الموالية على لا توبولوجي دي ريزو. اش كنقصدو بلا توبولوجي دي ريزو؟ يعني طريقة التركيب. مثلا عندنا إلا كان عندنا دو زورديناتور، شنو هي الطريقة اللي غنديرو؟ بيان سور comment peut-on connecter les ordinateurs de la figure 18. Bien sûr j'ai une seule méthode، يعني طريقة واحدة هي استعمال واحد الكابل ما بين هاد الحاسوبين. ولكن إلا كان عندنا مثلا في الشكل 9 عندنا 4 ديال لي زورديناتور، هنا كطيح كنقولو مثلا راه ما كاينش هي طريقة واحدة. دونك كيل سون لي بوسيبيليتي، إمكانية دو كونيكتي لي زورديناتور. هنا راه يمكن نركبو لي زورديناتور بهاد الطريقة، يمكن نركبوهم بطريقة يعني على شكل دائرة، يمكن نجيبو واحد السويتش. هنا كاين طرق متعددة ديال البرونشمون ديال لي زورديناتور. دونك كومباري لو نومبر دو كابل اوتيليزي بور شاك بوسيبيليتي، شحال ديال الكابل غير خصنا. بيان سور قلتو ليا هنا واحد، نقدرو نستعملو مثلا بالطريقة ديال طريقة التركيب كتسمى مايي، غير خصنا 6 ديال لي كابل. مزيان. Donc, comparer ou la comment peut-on connecter les ordinateurs pour constituer un réseau. إجابة للسؤال ديالنا bien sûr خصنا lorsqu'on a deux ordinateurs, il nous faut un câble de type RJ45. Lorsqu'on a par exemple 4 ordinateurs, إلا كانوا عندنا 4 في la figure 19، أشنو كيكون عندنا الطريقة الأولى هي هاد الطريقة، كنجيبو ان كابل برينسيبال، واحد سلك في الوسط ياك رئيسي، وكنبداو نقطعو مثلا وكنبرونشيو لي زورديناتور. هادي كتسمى لا توبولوجي اون بوس، طريقة التركيب كتسمى بوس على شكل ناقلة. كاينة الطريقة الأخرى فاش كنستعملو واحد الجهاز في الوسط اللي ديجا شفناه، هادي كتسمى لا توبولوجي اون ايطوال، وهاد الجهاز بيان سور كيتسمى الهوب ou bien switch. Le plus utilisé maintenant c'est le switch. حاليا دابا كنستعمل السويتش لأن بالنسبة للسويتش il est plus intelligent que le hub، كيف الطريقة ديال التعامل مع معلومات في الشبكة. بالنسبة للطريقة الموالية كاين هاد الطريقة كتكون عبارة عن حلقة كتسمى لا توبولوجي اون انو. دونك راه كاين دوطخ توبولوجي، كاين طرق أخرى بحال لا توبولوجي مايي إتسيتيرا. حنا نكتفو بهاد 3 ديال طرق التركيب. يمكن نركب لي زورديناتور بهاد الطريقة، يمكن لينا نركبو بهاد الطريقة، ويمكن لينا نركبو بهاد الطريقة هادي. دونك اش كنقصدو بلا توبولوجي؟ التعريف ديالها سي لا مانيير دون لي زيكيبمون انفورماتيك سون غوليي، هي طريقة تركيب الأجهزة المعلوماتية في الشبكة. طريقة التركيب كلفوك مثلا باش تركب، يمكن نركبو بالطريقة الأولى كتسمى بوس، الثانية كنركبو باستعمال السويتش، يمكن لنا نستعملو الطريقة ديال انو. إذا كلمة توبولوجيا كنقصدو بها طريقة التركيب. دونك لو شوا دو لا توبولوجي اديكوات ديبون دو ريزو، يعني اختيار ديال واحد التوبولوجيا كتعلق بالشبكة اي دو سون اوتيليزاسيون، يعني طريقة الاستعمال ديالها. ولا بليز اوتيليزي سي ايطوال، حاليا دابا ولاو كيستعملو الناس ايطوال لأن عندها بزاف ديال لي زافونتاج. تري بيان، اون باسون سويفون يعني aux activités suivantes. غنحاولو نشوفو بالنسبة لهاد لاكتيفيتي هادي لا كونفيغوراسيون ماتيريال دان ريزو فيلير اي سون فيل. دابا غنحاولو نتعرفو على لا كونفيغوراسيون، التهيئة ديالها، كيفاش يمكن لنا نبرونشيوهم نركبو هادشي، يعني ها الماتيريال كاين، اشنو الماتيريال، يعني طريقة التركيب كيفاش نركبوها إتسيتيرا. دونك غتشوفو معايا في لا فيغور دو 23 عندنا الشكل 23 24 25 26. بالنسبة للسؤال كو ريبريزونت لي 4 فيغور، بيان سور ماذا تمثل الأشكال الأربعة؟ إذا عبارة عن شبكات معلوماتية دي ريزو انفورماتيك. كيل سون لي زيكيبمون دو شاك ريزو، ما هي الأجهزة اللي غنستعملو في الشبكات بأربعة. إذا غادي نجيو بلي ديتاي نشوفو مثلا بحال هنا غنحتاجو اش لي كابل دو تيب RJ45، هنا كنحتاجو اش لي كارت ريزو بطاقة الشبكة. بالنسبة لهنا غير خصنا لي كارت ريزو كيما شفنا فاش سميتو هنا. هنا زايد عندنا اش واحد الهوب بيان سويتش، لأن فاش كنفوتو دو زورديناتور كيخصنا ان هوب بيان سويتش. في الشبكات اللاسلكية كيخصنا دي زادابتاتور ويفي، إلا كانوا عندنا غير جوج. فاش كيتزاد الثالث كيخصنا ان بوان داكسي. إذا هنا هادي مع هادي الشبكات السلكية كنحتاجو الهوب بيان سويتش،
إلا كانوا عندنا 3 4 الفوق شبكات لاسلكية، إلا كانوا عندنا 3 4 الفوق خصنا ان بوان داكسي. دونك كي لي لا توبولوجي دو ريزو دو لا فيغور 25 اش من توبولوجي عندنا هنا. كما إلا عقلتو في قبل يعني هضرنا على 3 توبولوجي. كاينه بيس انو ايطوال. فاش كيكون عندنا السويتش اوتوماتيكمون كنهضروا على اش ايطوال. دونك هادي راه سي لا توبولوجي اون ايطوال. كومون غولي لي زيكيبمون دو شاك ريزو كيفاش متصلين؟ بيان سور عندنا هنا باستعمال لي كابل، وهنا باستعمال الموجات. وهاد البلاصة هادي الحمراء لا زون هادي كتسمى لا زون دو كوفيرتور، منطقة التغطية. فهمنا؟ يعني هاد البلاصة كيغطيها هاد الريزو، يعني ما حدا أنا في هاد البلاصة راه يمكن لي نتكونيكتا في الريزو، إلا خرجت على هاد المنطقة ميمكنش نتكونيكتا. تخي بيان. دونك كيما شفتو الإجابة ديالنا ديك الساعات على هاد لاكتيفيتي هذا، عندنا شبكات لاسلكية وشبكة سلكية. كيخصنا لي زادابتاتور واي فاي. هنا كيخصنا لي كابل ار جي 45 بوغ غوليي لي زورديناتور اي اون كارت ريزو. بالنسبة لهنا باش كيكونو عندنا 3 كيخصنا ان بوان داكسي. هنا بالنسبة لي زورديناتور فيكس كنحتاجو اش؟ هادي خلاصة لداكشي لي قلت ديك الساعات، سي ان سويتش و بيان بيان. سؤال: واش ممكن نربطو شبكتين، شبكة سلكية وشبكة لاسلكية؟ Oui, on peut brancher ou bien on peut relier les deux réseaux. ممكن نبرونشيو هاد الشبكتين. يمكن عندنا في شي قاعة مثلا ولا في مؤسسة تكون عندنا هاد الطريقة هادي، يكون عندنا لي زورديناتور دو بيرو، هادو كيسموهم لي زورديناتور دو بيرو فيكس. هذا بيان سور كيتسمى السيرفور المزود. هنا كيكون عندنا السويتش. اش كنديرو؟ كنحاولو نجيبو واحد الكابل ما بين السويتش و بوان داكسي. وكيمكن لنا ديك الساعات يعني نتبادلوا معلومات بين الشبكتين. هذه الشبكة هذه كتسمى شبكة لاسلكية، وهذه شبكة سلكية. وهذه البلاصة هذه، هاد لا زون كتسمى لا زون دو كوفيرتور، منطقة تغطية دان بوان داكسي. يعني هاد البلاصة كتغطي هاد البوان داكسي، يعني ما حد أنا كاين في هاد لا زون راه البوان داكسي كتعطيني الموجات، إذا كنستافد من الريزو. تخي بيان. اون باسون l'activité numéro 4 كما غتشوفوا معايا بالنسبه لهاد لا زون كما شفناها كتسمى لا زون دو كوفرتور، منطقه التغطيه. وعندنا هنا مثلا واحد لا زون دو كوفرتور بالزرق. اذا ما حد الا تلاقاو هاد لي دو زون دو كوفرتور راه يمكن هاد الشبكتين ياك بالحمر والازرق راه يمكن لهم تبادل معلومات. شبكتين لاسلكيتين. هادي لا زون دو كوفرتور نيميرو 1 اي لا زون دو كوفرتور نيميرو 2. اذا هاد البوان داكسي كتغطي هاد البلاصه الزرقاء، وهاد البلاصه بالاحمر كتغطيها لهاد لا بوان داكسي. دونك configuration d'un réseau filaire et un réseau sans fil. لا configuration كما شرحت لكم بان راه الا عندنا شبكه سلكيه مع شبكه لاسلكيه ممكن نبرونشوهم باستعمال ان كابل RG45. Conclusion: خاتمه: les ordinateurs d'un réseau filaire et d'un réseau sans fil peuvent communiquer. هكذا كنكونوا قد وصلنا لنهاية الوحدة ديالنا اللي هي لونفيرونمون ماتيريال ديال ريزو انفورماتيك. كنتمنى نكون يعني فصلت بما فيه الكفاية. شكرا على حسن الإصغاء، وإلى فيديو جديد إن شاء الله.